فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. الله أكبر حطم دولة الصنم فقد جهنم للأصنام والحطب تطالعنا الأنباء بأن مسجدا بطرابلس كان يسمى مسجد الشهداء وضعت فيه قنبلة تدمر المسجد تدميرا. هل أصبحنا ندمر المساجد يا سيادة العقيد؟ هل بلغت بنا الحال في حرب الإسلام إلى هذا الحد؟ إن الله لا يحارب أبدا. اسمح إلى قوله تعالى يا عقيد: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. هل بلغ بنا الحد أننا نلقي القنابل في المساجد وندمر بيوتا أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه؟ كل اللي جرى بعد وفاة النبي خارج عن الإسلام، لا قال به الله ولا القرآن ولا الإسلام. الإسلام فهم غلط، فسر غلط، وتحول إلى خلافة، والخليفة تحول إلى إمبراطور، وتحول إلى متجبر ومتكبر، وتحول إلى دكتاتور وفي يد السيف، وكل رقابنا تخضع للخليفة، والخليفة يملك الأرض ومن عليها، وملكة إيمانكم فسروها أن اللي يملك شيء يأخذه، ومثنى وثلاثة ورباع فسروها حتى هم بهذا الشكل، وهو في النهاية الزواج بواحدة فقط في القرآن، وتركوها وقالوا مثنى وثلاثة ورباع. وهذه التفسيرات كلها خلتنا ما نستفيد من الإسلام. ولذلك ذهب إلى الجامعة الليبية، ولما حضرت صلاة العصر وقف العقيد ليصلي بالطلاب إماما، فلما وقف ليصلي العصر صلى بصوت جهوري مسموع، جهر في صلاة العصر، وبعد أن قرأ الفاتحة قال بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد، ولم يقل قل هو. وبعد الصلاة قال له سبحان الله أثناء الصلاة، فلم يصحح خطأ. وبعد أن فرغوا من الصلاة قال له يا سيادة العقيد لقد جهرت في صلاة العصر وحذفت من السورة لفظين، لفظ قل ولفظ هو. فقال لهم لقد فعلت ذلك عمدا لأعلمكم شريعة الإسلام. ما شاء الله يا سيادة العقيد. الله أكبر حطم دولة الصنم فقد جهنم للأصنام والحطب دمدم عليها ربنا، دمدم عليها ربنا، دمدم عليها ربنا رجزا أليم، واجعل علاها يا قوي مثل الهشيم. دمدم عليها ربنا رجزا أليم، واجعل علاها يا قوي مثل الهشيم. رباه بطشك فانتقم منه الظلوم، لم يقدروا وتجاهلوا قدر العظيم. رباه بطشك فانتقم منه الظلوم، لم يقدروا وتجاهلوا قدر العظيم. واضرب بصوتك يا عزيز أسقي الحميد، يا من تسموا بالهدى دينا قويم، يا من تداعوا نهجنا
ذكر حكيم يا من تسموا بالهدى دينا قويم يا من تداعوا نهجنا ذكر حكيم يا من تلوه وأسبلوا دمعا سليما قرآنكم فيه المصاب غدا جسيم يا من تلوه وأسبلوا دمعا سجيم قرآنكم فيه المصاب غدا جسيم قد دنسوه برجسهم فعل الأثيم نطق الإله وقوله وحي كريم ما هان قدرا إنما هان الذميم نطق الإله وقوله وحي كريم ما هان قدرا إنما هان الذميم إني أنادي والأسى يحيي الهموم يا أمتي يكفي السبت يكفي الوجوم إني أنادي والأسى يحيي الهموم يا أمتي يكفي السبت يكفي الوجوم فقد بلغ الزمان سيل هدوم أعيت تقوم يا للمذلة والهوان فينا يسيب أين الحمية ما لها أعيت تقوم يا للمذلة والهوان فينا يسيب لا لن يدوم لهم أمان لن يدوم فلتلههم آمالهم تيها وهين لا لن يدوم لهم أمان لن يدوم فلتلههم آمالهم تيها وهين فالنصر آت لا محال لا محال قسما قدور